تبدأ القصة داخل مركز للياقة البدنية في سيول. في غرفة الموظفين نرى رجلا يدعى تشوي كونغ يوك وهو يبث مقطع فيديو مباشر يطلق على نفسه اسمه بست جيم رات تي في أفضل فأر صالة رياضية. يعلن كونغ أنه سيقوم ببث موكبانغ اليوم ويبدأ في الأكل بشكل مفرط. يعلق بأن الطعام لذيذ ويحتسي رشفة من بيرة. من بنية كونغ الجسدية يتضح أنه يستمتع بممارسة الرياضة، ومع ذلك لم يكن دائما مهووسا بالصالة الرياضية. لقد تعرض لإصابة خطيرة خلال مهمة للقوات الخاصة واضطر للخضوع لعلاج طبيعي. خلال فترة إعادة تأهيله أصبح مهتما بتحسين أداء الجسم. أصبح كونغ في النهاية مدربا شخصيا ماهرا متخصصا في إعادة التأهيل. بسبب الضغوط المالية الناتجة عن جائحة كورونا لجأ إلى الموكبانغ والبث المباشر لدعم تكاليف صيانة الصالة الرياضية. على الرغم من أن الأرباح لم تكن كافية للحفاظ على فروع الصالة الخمسة، لا يزال كونغ ينهي بثه بحث المشاهدين على الإعجاب والاشتراك. يعبر كونغ عن قلقه بشأن الغد. لقد استهلك عددا كبيرا من السعرات الحرارية وهو قلق بشأن ممارسة الرياضة بسبب تأثير الكحول. يتأمل كيف انتهى به المطاف في هذا الوضع ويتذكر طبيبا أخبره أن التوتر الزائد يسبب تساقط شعره. حذر الطبيب كونغ من أنه إذا لم يجد طريقة لتخفيف التوتر فسوف يستمر جسده في التدهور. كونغ الذي لا يريد أن يصبح أصلع كان يعطي الأولوية للراحة لكنه غير متأكد من خطواته التالية. يفكر فيما إذا كان ينبغي عليه تقليل روتين تمارينه المكثف. بينما يتصفح هاتفه يصادف كونغ سلسلة من روايات موريم. لديه ذكريات جميلة عن زيارة مكتبة قريبة خلال طفولته وقراءة هذه الروايات. يلاحظ عملا مألوفا لمؤلف يدعى غاغ يونغ والذي يدور حول راهب شاولين. بسبب فضوله تجاه الملخص الفريد ينقر كونغ على الرواية ليبدأ في قراءتها. على الفور يشعر بالاسترخاء ويسترجع آخر مرة شعر فيها بهذا الشعور كما لو كان طفلا مرة أخرى. يغلب عليه النعاس فيخفو بينما تظل شاشة هاتفه مضيئة. فجأة يوقظ صوت كونغ مناديا إياه با نيوجين ويحثه على الاستعداد لتمرين الصباح. عندما ينظر للأعلى يرى شخصا أصلع الرأس يرتدي زيا موحدا لشاولين. يخبر صبي صغير كونغ أن يسرع حتى لا يتلقى توبيخا. يتساءل كونغ كيف دخل الصبي إلى منزله فيرد الصبي بأن كونغ أكبر منه سنا وحجما. كونغ في حالة ارتباك يتفحص محيطه ويدرك أنه ليس في منزله. يلمس رأسه ويكتشف أنه أصبح أصلع الآن. يحتار كونغ ويتساءل أين هو ولماذا فقد عضلاته. يصر الصبي على مناداته با جين الجديد من الآن فصاعدا، ويقرر كونغ متقبلا أن الوضع كحلم أن يستمتع بهذه التجربة. يقاطع رجل أكبر سنا حديثهما موبخا إياهما على التأخير ومصرا على تلقينهما درسا. يتخذ جين الجديد والصبي مواضعهما كما أمروا. يلاحظ جين الجديد أن وضعية الجميع غير صحيحة أثناء تمرين وقفة الحصان. بفهمه لأهمية التمرين السليم من خلال تدريبات إعادة التأهيل يدرك جين الجديد أن ظهورهم المنحنية ووقوفهم المتباعدة سيؤدي إلى مشاكل في المستقبل. يؤكد الرجل أن الجزء السفلي من الجسم هو أساس الفنون القتالية وأن الحفاظ على التوازن والقوة فيه أمر حيوي للتقنيات الفعالة. يتساءل جين الجديد لماذا يسمح الرجل بمثل هذه الوضعية السيئة ويقرر التحدث بصراحة رغم أنه حلم. يشير إلى عيوب تدريبهم ويعبر عن إحباطه من الأعضاء الذين لا يفهمون كيفية التمرين بشكل صحيح. يصدم الرجل والطلاب الآخرون من ثورة جين الجديد ويتساءلون عن نواياه. يقترح البعض أن جين الجديد يحاول التهرب من التدريب وهو أمر يعتقدون أنه لا يليق بتلميذ شاولين. يتمسك جين الجديد بموقفه مصرحا بأنه أشار فقط إلى العيوب وأنه من الأسهل التعامل مع الأمر في حلم بدلا من الواقع. يواجه الرجل جين الجديد متسائلا عما إذا كان يعتقد أن تدريب شاولين خاطئ. يرد جين الجديد متحدثا كفنان قتالي ساخرا من وجهة نظر الرجل. يجادل بأن إتلاف ركبهم في سن مبكرة ليس عذرا يصنعه الضعفاء بل هو نهج معيب في الفنون القتالية. يتقدم رجل آخر للأمام مدعيا أن تدريب شاولين يختلف عما وصفه جين الجديد وأنهم يهدفون لتحقيق التنوير من خلال فنونهم القتالية. يتساءل جين الجديد عما إذا كانت شاولين ليست مكانا للضعفاء لنيل التنوير. يتلعثم الرجل موضحا أن تدريبهم يساعد الضعفاء في العثور على الراحة خلال الأوقات الصعبة. يقترح جين الجديد بسخرية أن عقولهم تحتاج إلى التدريب فقط وهم صغار وأن إتلاف ركبهم أمر مقبول. يبدأ الطلاب الآخرون بمناقشة صحة حجج جين الجديد. يشير جين الجديد إلى رجل أكبر سناً متسائلا كم عانى دون أن يحصل على التنوير. يتفاعل الرجل بعدم تصديق متسائلا لماذا موجين وقح للغاية. يصرخ هاي يونغ التلميذ من الدرجة الأولى مما يجعل الطلاب يغطون آذانهم. يلاحظ موجين الضغط وتتجه كل الأنظار نحو هاي يونغ وهو يقترب منه. يقر هاي يونغ بأنه سمع كل ما قاله موجين
ويصرح بأن تأثير موجين قد يكون ضارًا للطلاب الآخرين، ومع ذلك لا يستطيع هيونغ معاقبة راهب صغير بشخصه. بدلاً من ذلك، اقترح عليه تحدياً لام موجين ليثبت جدارته عبر هزيمة شخص تدرب بأسلوب الصدفة. يتساءل موجين عن هوية خصمه، آملاً ألا يكون من التلاميذ رفيع المستوى. يقترح هيونغ أن يكون موغونغي الذي انضم في نفس وقت موجين خصماً عادلاً. يحدد هيونغ مهلة 7 أيام لمباراة التدريب. يعلق موجين على فرق الوزن بينهما، لكن هيونغ يرفض ذلك مؤكداً على سخرية العدالة في أقدميتهم. يوافق موجين على الشروط قائلاً إنه سيفعل ذلك لأنه لن يخسر أمام طفل أبداً. سنرى ذلك بعد أسبوع من الآن. يقول هيونغ إنه يختار المسار الصعب بوضوح. أميتابها هي عبارة بوذية. يطلب من البقية العودة إلى التدريب. يسأل الصبي الذي ظهر سابقاً موجين عن سبب فعله هذا ويطلب منه الاعتذار، وحسب نعرف أخيراً أن اسم الصبي هو مويول. يحدق الطلاب الآخرون في موجين بنظرة منزعجة واصفين إياه بالوقاحة. يقول هيونغ إنه سيراه بعد أسبوع. يبدأ موجين بالتعرق أثناء أداء القرفصاء بدلاً من وضعية وقفة الحصان. يسأله تلميذ من الدرجة الثانية عن سبب قيامه بذلك، لكنه يخبره أن هيونغ سمح له. يطلب هيونغ من الرجل تركه وشأنه أيضاً. يبتسم ويواصل القرفصاء بينما يخبر البقية بأن ركبهم ستؤلمهم كثيراً في المستقبل. يقول إنهم صغار جداً ويسأل من سيتحمل المسؤولية إذا تضررت ركبهم. ينزعج هيونغ لكنه يحاول جاهداً البقاء هادئاً. يقول موجين إنه سيهتم بالأمر ويتجاهل التعليقات السلبية. تدرب موجين لمدة 2 ساعات والآن حان وقت تناول البروتين، لكنه لا يدرك المشكلة التي سيواجهها. ينظر إلى طعامه ويسأل ما إذا كان هذا كل ما يأكلونه بما أن رهبان شاولين نباتيون. رغم أنه من الطبيعي أن يكونوا نباتيين في المعبد، إلا أنه كان متحيراً لأنه لم يفكر في هذا الأمر. يتساءل من أين بحق الجحيم سيحصل على البروتين، ثم يبدأ في التساؤل عن سبب قدرته على شم الطعام في حلمه. يقول إن رائحته طيبة رغم أنه مجرد خضروات، لكن في النهاية لا يهم إذا كان هذا كل ما هو موجود. يبدأ بالارتجاف قائلاً إن هذه إساءة معاملة للأطفال. يطلبون منه ألا يتكلم، لكنه يستمر في الثرثرة قائلاً إنه أمر قاس جداً أن يقدم الخضروات فقط. يطلب منه تلاميذ الدرجة الثانية التوقف عن الكلام أثناء تناول الطعام قائلين إن هذا قلة احترام، ويقول أحدهم إنه سيلقنه درساً. يتساءل نيوجين عن سبب غضب هذا الرجل، فهو من يجب أن يكون غاضباً. إنهم بحاجة إلى البروتين. يصر على أسنانه قائلاً إنه لن يسمح لتدريبه أن يذهب سدى. يفتح رجل الباب ويبدأ بالضحك. ينظر الجميع إليه ويصرخ تلميذ الدرجة الثانية قائلاً إنه رئيس القاعة يونغ مون المسؤول عن الطعام هنا. ينظر إلى نيوجين ويقول إنه لا بد أنه جائع، وإذا لم يكن الطعام كافياً فسيحضر المزيد. يقول نيوجين إن الطعام كاف، ويسأله يونغ مون عما إذا كان يريد المزيد من الأطباق الجانبية. يقرر أن يكون كريماً ويتجاهل تذمره، ثم يسأل نيوجين عما إذا كان لديه أي صدور دجاج. يغضب الجميع متسائلين عن ماهية هراء الذي يتحدث عنه. يقول نيويول إنه يتصرف بغرابة متسائلاً إن كان هناك خطب في عقله. يقول نيوجين إنهم بحاجة إلى البروتين، يجب عليهم تناوله. ينظر في عيني نيويول ويبدأ بإدراك أن الأمور غريبة. إنه يشعر بالتعب من ممارسة الرياضة. يمكنه شم رائحة الطعام. يبدأ بالتساؤل عما إذا كان هذا واقعاً. يقول بسرعة إنه يجب أن يفعل شيئاً حيال الموقف كما لو كان راهباً شاباً حقيقياً في المعبد. يحتاج إلى التفكير في شيء مناسب ليقوله الآن. يحني رأسه قائلاً إنه تصرف بغرابة لأنه جائع. لقد أخطأ في التعبير فقط. يقول يونغ مون إنه لابد أنه كان متعباً من التدريب فقط. يسأل نيوجين بعد ذلك إن كان بإمكانه الحصول على المزيد من الفاصوليا والفطر. يصدم يونغ مون ويقول إنه مجنون بالتأكيد. سواء كان ذلك واقعاً أم لا، كان نيوجين يعلم أنه بحاجة إلى البروتين. ينتقل المشهد إليه وهو يعبث بفراشاته في الفصل قائلاً إنه لا يصدق أنهم يدرسون النصوص البوذية. يبدأ بالتفكير في الاحتمالات قائلاً حتى لو كان في عالم الرواية كيف سيعود إلى منزله بحق الجحيم؟ ثم يتساءل عما إذا كان سيخرج عندما تنتهي القصة. يقول إنه من وجهة نظره الأمر ليس سيئاً على الإطلاق، إنه بطل الرواية، لذا فهو يتمتع بموهبة استثنائية. معبد شاولين هو الأقوى بين التحالف الأرثوذكسي. بينما هو غارق في أفكاره، يسكب حبره ويصرخ. يدرك أنه كان صاخباً وينظر للأعلى ليرى الطلاب الآخرين ينظرون إليه بازدراء. يقول إنه يبدو أن الآخرين قد وضعوه في قائمة استهدافهم، لكن فات الأوان لتغيير الأمور. سيفوز فقط في النزال ويحصل على الاعتراف. ينتقل المشهد إلى هايون وهو يسأل يون مون إن كان جاداً، فيضحك يون مون ويقول إنه طفل فريد من نوعه ويعتذر نيابة عنه. ثم يسأل يون مون عن رأيه في نيوجين. يقول إنهما سيعرفان خلال 7 أيام ما إذا كان نيوجين محقاً أم لا. يضحك يون مون قائلاً إنها فكرة رائعة حقاً. لا يمكنهم معاقبة تلميذ بسبب أفكاره،
لذا يمكنهم إثبات وجهة نظره عبر الاختبار. يقول أيضا إنه سمع أن نيو جونغ هو أحد أكثر التلاميذ كفاءة بين التلاميذ الجدد. يستقبل المعبد مئات الأطفال كل عام، لكن معظمهم ينسحب ولا يتبقى سوى 10% من العدد الأصلي، ولهذا السبب لا يعرف التلاميذ الآخرون أو الشيوخ عادة أسماء الرهبان الجدد. لكن مو جونغ كان حالة نادرة، فقد كانوا جميعا يعرفون من هو. يقول هايوون يونغ إن مو جونغ سيلقنه درسا جيدا. ينتقل المشهد إلى كليهما وهما يصعدان إلى وسط المنصة، حيث مر أسبوع منذ اتفاقهما على النزال. يطلب هايوون يونغ من كليهما الاستعداد للقتال. يعود المشهد إلى مو وون يول وهو يسأل مو جين عما يفعله، فيجيب بأنه يقوم بتمارين الإطالة. يسأل مو وون يول عما يعنيه ذلك، فيشرح مو جين الأمر بمصطلحات الفنون القتالية ويسميها تقنية تمديد الأوتار، ومع ذلك فهي غير معروفة جيدا في الرواية، خاصة فوائدها في زيادة نطاق الحركة. يقترح مو جين على مو وون يول تجربتها، ويبدأ الأطفال الآخرون بالحديث عن ذلك، بينما يبدأ مو وون يول بالتمدد بتوجيه من مو جين. يسمعون أطفالا آخرين يتحدثون عن مو جونغ، ثم يرونه وهو يلكم الهواء. يعلق الأطفال على مدى روعته، ويمكن سماع أصوات فرقعة تصدر من لكماته. يعبر نيو جين عن قلقه من أنه إذا أصيب بلكمة من نيو جونغ فسيكون في ورطة كبيرة، ويتساءل كيف سيهزمه في النزال. يعترف نيو يول بأنه قد لا يتمكن من هزيمته، لكن لديه فكرة، عليه فقط استخدام حجمه لصالحه. يلاحظ هايونغ أن نيو جين لم يكن يحاول فقط التهرب من التدريب، لقد كان لا يزال يتدرب بطريقته الخاصة. يتدرب نيو جين مع شجرة، مستعدا للإطاحة بنيو جونغ فورا. يتساءل نيو يول كيف سيساعده الاحتكاك بشجرة، فيضحك هايونغ ويوضح أن نيو جونغ سيلقنه درسا عظيما. يشعر نيو جونغ بالسعادة لأن هايونغ يعترف به ويعتذر له. يهدد جين الجديد بسحق غونغ الجديد، لكن غونغ يرد عليه بتليين مفاصله قبل بدء النزال. يسأل جين الجديد هايونغ عما إذا كان بإمكانهما البدء فورا، فيشعر كلاهما بالانزعاج من تصرفه المتعالي. يتقدم مو جين للأمام مستعدا ليري مو جونغ ما لديه. يعلن مو جونغ أيضا أنه مستعد للبدء وسيعرض اللكمات التي تدرب عليها خلال الأشهر الثلاثة الماضية. يبدأ النزال، ويندفع مو جين مباشرة نحو مو جونغ. يحاول مو جونغ إسقاطه بلكمة على الرأس، لكن مو جين يتفاداها. يذهل الجميع عندما يستخدم مو جين مسار المراوغة ليمسك بساق مو جونغ. يوضح مو جين أنه لا يستطيع استخدام الفنون القتالية التي تدرب عليها، لأنه قد يؤذي مو جونغ عن غير قصد بسبب خلفيته في القوات الخاصة، لذا فإن الطريقة الأكثر فاعلية لإسقاطه هي الهجوم المباغت. يسقطان أرضا، وفي غضون ما يزيد قليلا عن ثانية يتم إخضاع مو جونغ وتثبيت ذراعه. يشعر الطلاب بالحيرة والقلق مما يحدث. يتساءلون عما إذا كان بإمكان مو جونغ الإفلات من التثبيت، ويعبرون عن عدم تصديقهم لسرعة إخضاعه ومدى الألم الذي يعاني منه. مو جونغ نفسه يشعر بالارتباك تجاه الموقف. يحاول تلاميذ الدرجة الثانية تقديم النصيحة لمو جونغ، رغم أنهم لا يفهمون ما هو تثبيت ذراع، إلا أنهم يدركون أنه سيء ويعرفون مدى الألم الذي يجب أن تشعر به ذراعه. ينادي مو جين على مو جونغ محذرا إياه من أنه إذا قاوم ستنكسر ذراعه، لذا عليه الاستسلام. يستمر تلاميذ الدرجة الثانية في تشجيع مو جونغ على النهوض، لكن مو جين يؤكد له أن بذل المزيد من القوة سيؤدي فقط إلى كسر ذراعه، لذا عليه الاستسلام فورا. يئن مو جونغ مع اقتراب ذراعه من الانكسار ويبدأ في البكاء في النهاية. يندهش مو جين، وكذلك الأطفال الآخرون. يطلق مو جين سراحه بسرعة ويعتذر، فيلتفت الجميع إلى هايونغ طلبا للتوجيه. يساعد مو جين مو جونغ على الوقوف ويتساءل عن سبب اضطرارهما لجعل طفلين يتشاجران. يعلن فوز مو جين. يكشف أن اللكمة المتسلسلة هي إحدى القبضات الثماني، والتي تستخدم الجزء العلوي من الجسم بالكامل لتوليد قوة هائلة، وهي معروفة بفعاليتها في هزيمة الخصوم بسرعة. مو جونغ بارع جدا في هذه التقنية بين الرهبان الصغار، حتى تلاميذ الدرجة الثانية معجبون بلكمة مو جونغ المتسلسلة، ومع ذلك خسر بشكل مثير للشفقة أمام تقنيات غريبة دون أن يتمكن من المقاومة. يستمر مو جونغ في البكاء، معبرا عن إحباطه من عدم إنصاف الموقف. يطلب مو جين توضيحا، فيشرح مو جونغ أن مو جين اندفع نحوه بمجرد أن بدأ باستخدام شيء آخر غير اللكمة المتسلسلة. يتفاجأ مو جين ويقترح عليهما المحاولة مرة أخرى. يعلن مو جونغ أنه يستطيع هزيمة أي شخص في قتال عادل. يحاول مو جين مواساته، لكنه يخطئ في اسمه عن غير قصد، مما يجعله يبكي أكثر. يوافق بقية التلاميذ مو جونغ في الرأي ويواجهون مو جين، قائلين إن فنون الشاولين يجب أن تستخدم أثناء المبارزة. يتهمونه بكسر القواعد، فيتساءل مو جين عن مدى سخافة أفكارهم. يسأل التلميذ لماذا لم يستخدم مو جين لكمات السلسلة،
فيرد بأنه لو فعل ذلك لأطال أمد القتال وتسبب في إصابات أكثر. لقد أعطى الأولوية لإنهاء النزال بسرعة. يعترف مو جين بجعل موغونغ يبكي، لكنه يشير إلى أنه لم يلحق به أي إصابات جسدية. يجادل التلاميذ بأن هذا هراء لأنه ليس من فنون الشاولين. يقول لهم إنهم هم من يتحدثون بالهراء. يجدون صعوبة في الرد لأن لكمات السلسلة هزمت بسهولة بتقنية غريبة. لا يريدون الاعتراف بذلك، لكنهم يرفضون التسليم بهزيمته. لا يريدون أن يشك الناس في فنون الشاولين أو أن يشعر التلاميذ الجدد بالإحباط ويغادروا. ينظرون إلى هييغ متسائلين عن الخطة، لكنهم يرونه يبتسم للموقف برمته. يناديه هايين سألا إياه عما إذا كان قد استخدم تلك التقنية حقا ليتجنب إيذاءه. يقول مو جين نعم. يقول هايين إن هذا هو جوهر الشاولين الحقيقي ويبتسم قائلا إنه الفائز. يشعر الجميع بالدهشة من هذا، ومع ذلك فإن سبب فاعلية مهارته كان لأن مستوى خصمه هو مستوى خاسر. السبب النهائي لتعلمهم الفنون القتالية هو القضاء على الشر في رؤوس الشياطين الذين تعلموا الفنون القتالية. لذا سيرين جوهر الشاولين الحقيقي، القوة الحقيقية التي يمكنها القضاء على أعدائهم. يأمر البقية بإحضار صخرة فيحضرونها إليه. هذا عرض كبير لقوتهم. يبدأون في التساؤل عما إذا كان سيكسر الصخرة بقبضته، ويخبرهم هيون أن يراقبوا جيدا. هذه هي القوة الحقيقية للكمات السلسلة التي يتعلمونها. يأخذ نفسا عميقا ثم يركز طاقته في قبضته، ثم يسفر الهواء عند ضرب الصخرة. تبدأ الصخرة في التشقق وتتحطم بينما يخترقها بقبضته. تتحطم الصخرة على الأرض ويذهل الجميع. يبدو هيون مغرورا ويستدير بعد تلقي كل مديحهم، حتى مو جين يذهل ويقول واو. يبدأ في الابتسام قائلا إن هذا هو المقاتل الحقيقي. يقول إن هذا هو ما ينبغي أن يكون عليه الأمر. ضربة واحدة تكفي لتحطيم جبل، أرجوحة واحدة يمكنها إسقاط مئات الأعداء، لكمة واحدة قادرة على ثقب جسد أحدهم. ثم يدرك شيئا ما. يقول إن هايجين ذكر التغلب على العدو دون إيذائهم. يقول هايجين نعم، كأنه سؤال. يشير مو جين إلى أنه حطم الصخرة إلى قطع، فينظر الجميع إليها ويدركون أن الأمر لا يعقل. الآن يفكرون في الأمر، لذا لم يستطع أحد قول أي شيء. في وقت لاحق من ذلك اليوم نرى رجلا آخر يدعى يونغ سونغ يتحدث عن القتال مع هايجين. يقول هايجين إن مو جين قد يكون متغطرسا بعض الشيء، لكنه الأكثر تدريبا على اللكمة المتسلسلة بين الطلاب، لكنه قلق. يسأل يونغ سونغ عما إذا كان قلقا لأنه يتدرب فقط على اللكمة المتسلسلة ليعرف نقاط ضعفها. يقول نعم، قائلا إن الأمر قد يكون سيئا إذا كان نيوجين جاسوسا لأحد الطوائف غير التقليدية أو الطائفة الشيطانية. بالطبع نيوجين ليس سوى مهووس رياضة من العصر الحديث. يقول يونغ سونغ إنه على الأرجح ليس كذلك، وأنه لن يفعل شيئا محرجا كهذا لو كان جاسوسا. يقترح هاي جون أنها قد تكون نفسية عكسية، لكن يونغ سونغ يطلب منه ألا يقلق. إنه مجرد تلميذ جديد، وسيعرفون مع مرور الوقت ما إذا كان جاسوسا أم لا. لكن لديه فكرة ويقول ربما هو من عائلة تمارس الفنون القتالية. يقول هاي جون إن هذا منطقي لأنه يشك في نيوجين، لكنه يقول إنه ليس كذلك. يقول هاي جون إن هذا منطقي. يقول يونغ سونغ إن أعظم شخصية في حياة الطفل هي والده. ربما أراد إثبات أن تعاليم والد هاي أفضل من تعاليم شاولين الموجودة منذ زمن طويل، لكنه يقول بما أنه هزم نيو غونغ فسيصبح أكثر غطرسة، متسائلا عما سيفعله بشأنه. لكنه يبتكر خطة قائلا إن بإمكانهم تركه لام بي أب غونغ. يسأل هاي جون إن كان يقصد الموجود في محكمة التأديب. يقول لا، إنه في قاعة أرهات بدلا من ذلك. يتفقون على أنها فكرة جيدة. ثم ننتقل إلى بعض تلاميذ الدرجة الثانية وهم يودعون بعضهم البعض ليلا. ثم يلاحظ أحدهم شيئا يصيبه بالذهول. يقول إنه يجب عليهم الذهاب لمكان آخر، فينظرون حولهم ليروا ما يخيفه. يرون رجلا يؤدي وضعية الحصان، ونعرف أنه ليس سوى بايوب غونغ. يتساءلون عما يفعله هنا. يقول أحدهم إنه يؤدي وضعية الحصان، فيرد الباقون حقا، ويسألون لماذا ليس في ساحة التدريب. يقولون إنه أراد مواصلة التدريب دون راحة. يضحكون جميعا قائلين إن هناك سببا وراء تسميته بالكلب المسعور. هذا الرجل مهووس بالتدريب. يضحكون قائلين إن قاعة التأديب في حالة فوضى. يقولون إنه مجرد خاسر. ثم يخبره أحدهم بأنه سينتقل إلى قاعة أرهات بدلا من ذلك. يصرخ متسائلا عن سبب فعل ذلك، فيذعر الآخر متسائلا إن كانوا سيضطرون للعيش مع الكلب المسعور مجددا. لقد ظل يضغط على المبتدئين منذ أن كانوا تلاميذ من الدرجة الثالثة، لكن تبين أنه يريد الانضمام لكل القاعات وتعلم اختلاف قواعدها قبل العودة لمحكمة التأديب. يقولون إن هذا متوقع منه، إنه مهووس بالقواعد. لقد عمل بايك أوب جانغ بجد ليكون قدوة للآخرين. لقد قضى وقتا طويلا في التدريب، وركبته تعانيان من ضغط مستمر بسبب ذلك. لو لم يستخدم طاقته الداخلية
لشعر بألم شديد يجعل المشي صعبا عليه، لكنه لم يهتم، معتبرا ذلك جزءا من تدريبه الذهني. لقد اختار تقبل الألم. لقد أنهى للتو وضعية القرفصاء حصان لمدة 30 دقيقة. سمع شائعة عن موجين وكيف أنه تلميذ مشاغب، لكنه يقول إنه سيعلمه العقلية الصحيحة التي يجب أن يتحلى بها التلميذ. ينتقل المشهد لليوم التالي، حيث يذعر التلاميذ لرؤية بايك أوب جانغ يقف أمامهم جميعا. يسألونه فيقول إنه سينضم إليهم. يراهم موجين جميعا اليوم. يلاحظ موجين بايك أوب جانغ ويضحك قائلا إنه يتطلع للعمل معهم جميعا. يقول موجين إنه متحمس للغاية، لكنه يلاحظ أيضا أن تلاميذ الدرجة الثانية ليسوا سعداء بوجوده، ومع ذلك لا يعرف تلاميذ الدرجة الأولى من هو. يفهم موجين الموقف سريعا ويدرك أن بايك أوب جانغ هو الشخص الذي طالما تحدثوا عنه. يبدأون تدريبهم الصباحية، وأول تمرين هو وضعية القرفصاء. يؤكد بايك أوب جانغ على أهمية إيجاد أصل المشكلة لحلها. أثناء قوله ذلك يمشي خلف موجين ويلاحظ أن ساقي موجين متباعدتان أكثر من عرض كتفيه. يعلق بايك أوب جانغ على وقفته ويبدأ في تقليدها حتى أنه ينسخ تمارين القرفصاء التي كان يفعلها موجين. يغضب بايك أوب جانغ ظنا منه أنها مجرد خدعة ويستعد ليقول شيئا لام موجين، ومع ذلك يقاطعه موجين ويخبره بأنه يؤديها بشكل خاطئ. يشرح موجين أن وقفته غير صحيحة فيطلب منه بايك أوب جانغ توضيح الأمر أكثر. يدرك نيوجين أنه سيتعين عليه تعليم بايوب جانغ الكثير، ويتساءل لماذا يقلده بينما يسمع ركبتيه تصرخان من الألم مع كل قرفصاء. يرغب نيوجين في كسب صف بايوب جانغ فيقرر أن يشرح له كيفية التحرك بشكل صحيح. يخبر نيوجين بايوب جانغ أن تقليده لن يؤدي إلا إلى تفاقم حالة ركبتيه، ويسأله إن كان يمكنه الوثوق به والاستماع لتعليماته حول كيفية التحرك. يستعرض نيوجين وضعية الاندفاع ويخبر بايوب جانغ أن هذه التقنية ستساعد في إرخاء عضلات ركبتيه وتقليل الضغط أثناء التمرين الفعلي. يوجه نيوجين بايوب جانغ للقيام بذلك لمدة 30 ثانية في 3 جولات إجمالا. يسأل بايوب جانغ عن معنى الجولة فيصحح نيوجين لنفسه ويشرح له المفهوم. يلاحظ نيوجين أن ركبتي بايوب جانغ ترتجفان فيدلكهما بسرعة ويسأله إن كان يشعر بتحسن، ومع ذلك لا يزال يبدو على بايك جانغ الألم بوضوح. يدرك موجين أنه إذا كان مجرد لمس خفيف يؤلم ركبتيه فلا بد أنهما متضررتان بشدة. يبدأ بايك جانغ في الهدوء ويقول إن الأمر كان في البداية كمن يضرب ركبته، لكنه الآن يشعر بالانتعاش. يقرر موجين مواصلة التدريب بما أنهما في الجولة الثانية، ويقول إن التدريب لا ينتظر أحدا. يبدأ بايك جانغ في التساؤل عن نوع الشخص الذي هو عليه موجين، بينما يراقب الطلاب الآخرون موجين وهو يشجعه. يتساءل هاي جين عما يحدث، فيشرح موجين أنه كلما ساءت حالة ركبتيه عليه فقط القيام بتمرين معين. يدرك تلاميذ الدرجة الثانية الآخرون الذين يعرفون أن موجين هو الكلب المسعور طبيعته المهووسة ويرون الآن جانبه الودود. أثناء التدريب مع بايك جانغ يطلب منه موجين الراحة قليلا ثم سيقومان بالتمرين 15 مرة أخرى. يشرح موجين أن بايك جانغ كان يقوم بقرفصاء الهواء، وهو أمر لا ينصح به نظرا لحالة ركبتيه. ينصحه نيوجين بثني ركبتيه قليلا لتخفيف الضغط، ويركز على استخدام عضلات الأرداف والفخذين للصعود والهبوط. يسأل نيوجين بايوب جانغ عن شعور ركبتيه فيجيب بايوب جانغ بأنهما بخير. يطلب منه نيوجين الراحة قليلا ويقول إنه يشعر بالتأكيد بألم أقل. يخبر نيوجين بايوب جانغ أن التمرين التالي سيركز على ربلة الساق، ويوضح أن أصحاب المظهر الجاد غالبا ما يضعفون أمام الأشخاص الودودين. يوجه نيوجين مجاملة سريعة لبايوب جانغ فيضحك الأخير كاشفا أنه موجود في مركز التدريب منذ 18 عاما. يتساءل تلاميذ الدرجة الأولى إن كان قد جن جنونه حقا، ويبدأ هايجون في الصلاة بينما يرتفع ضغط دمه، لكنه يقرر تجاهلها في الوقت الحالي. يتوجهان للحصول على الطعام، ويذكره نيوجين بضرورة اتباع التعليمات التي أعطيت له قبل التدريب. بينما قد يبدو للآخرين أن بايوب جانغ يتبع الأوامر بشكل أعمى، فإن الأمر ليس كذلك. لقد قرر اتباعها بعد أن جربها بنفسه. جاء هذا القرار بعد تلقي تدريب شخصي ودروس في الإطالة وجلسة تدليك من مدرب شخصي من الطراز الأول. يجد التقنيات مذهلة ويلاحظ فعاليتها، ولا يشعر بأي ألم تقريبا في ركبتيه كالمعتاد، بل يشعر بعضلات ساقيه تتمدد أثناء التدريب. يسأل نيوجين عما إذا كانت عائلته هي من تدرس هذه التقنيات، وعندما يسأله نيوجين عما يقصده يشرح بايوب جانغ أن مثل هذه التقنيات الفعالة لابد وأن تكون من عائلة غير عادية، حيث قيل له إنها متوارثة داخل عائلة نيوجين. يبتسم بسخرية واصفا الأمر بسوء فهم جيد، معترفا بسلوكه الغريب في البداية وقراره بعدم تقديم المزيد من التوضيحات. يضحك بايوب جانغ معترفا بخدعتهما
لكنه يوضح أن ثناءه ينطبق فقط على علاج ركبتيه. بينما يتدربان على الفنون القتالية في شاولين، وهو تقليد عمره 1000 عام، يدرك أنهما لا يتدربان على الفنون القتالية فحسب، بل على إرث عائلة نيوجين أيضا. يقترح على نيوجين أن يفكر في التدرب على طريقة شاولين أيضا. يسجل نيوجين ملاحظة بذلك، وعندما يسأل نيو يول عما إذا كان قد انتهي، يؤكد نيوجين ذلك ويودع بي إبغانغ. بينما يراقبه بي إبغانغ وهو يغادر بابتسامة، يسمع هي يونغ يتنحنح. يعتذر بي إبغانغ عن مظهره غير اللائق، ويعبر هي يونغ عن ارتياحه لإدراكه لسلوكه. يقتبس بي إبغانغ مقولة "اعرف عدوك"، فيتنهد هي يونغ ويسأله عن رأيه. يشارك بي إبغانغ اعتقاده بأن نيوجين ليس من عائلة قتالية، بل من عائلة أطباء، بناء على ملاحظاته لطريقة معالجة نيوجين لإصابة ركبته. يتساءل هي يونغ عن التداعيات على تدريب شاولين، لكن بي إبغانغ يطمئنه، معبرا عن ثقته بأن نيوجين سيختار الطريق الصحيح. فالشباب يميلون للاستماع للبالغين المقربين منهم بدلا من إجبارهم. يخطط لتعريف نيوجين بأساليب شاولين ببطء. يوافق هي يونغ، حاثنا إياه على المضي قدما ببطء ومعبرا عن ثقته به. لاحقا، أثناء التدريب بعد الظهر، يعبر نيوجين عن انزعاجه من اضطراره لحضور دروس البوذية بعد الإفطار، عازيا ذلك لصغر سنه، لكنه يدرك أهمية التدريب. بينما يبدأان تدريبهما، يعلن هي يونغ أنه بما أنهما أتقن اللكمات المتسلسلة، فقد حان الوقت للانتقال للخطوة التالية، وهي الجمع بين الطاقة الداخلية والخارجية. يوجه تلميذين لتقديم عرض توضيحي، مرشدا الطلاب لاتخاذ وضعية اللوتس وموجها إياهم بالتركيز على تنفسهم. يتعرف نيوجين على التقنية ويشعر بالحماس لاحتمالية تعلم الفنون القتالية. يبدي تلهفه لتجاوز التمارين المتكررة، وهو شعور يشاركه فيه بقية الطلاب المتحمسين للنظام التدريبي الجديد، مما يمنحهم دافعا جديدا. يطمحون جميعا لتعلم الفنون القتالية تماما مثل هي يونغ. بينما يركزون على تعليمات هي يونغ وأنماط التنفس، يشعر نيوجين بشيء غير مألوف في هذا التدريب.